أهلا وسهلا بكم. معاكم دكتور أحمد الشيمي في حلقة جديدة من حلقات زيارة إلى المتحف المصري. الحلقة ديت هي الحلقة رقم 13، وإحنا في الحلقات ديت بنحاول ننقل لكم المعاني اللي سابها أجدادنا المصريين على التماثيل والجدران لتصل إلى الجيل الحالي. حلقة رقم 13 هنكلمكم فيها عن تماثيل موجودة في المتحف المصري منسوبة إلى الملك أمنمحات الثالث، وهو كان من ملوك الأسرة ال12، والأسرة ديت حكمت من سنة 1985 إلى 1773 قبل الميلاد، وكانت ولاية حكم أمنمحات الثالث من سنة 1831 لغاية 1776 قبل الميلاد. وكانت أشهر ألقابه هي نيماعت، وهي تعني باللغة العربية عدالة رع، من ضمن ألقاب أخرى كتيرة كانت موجودة دي. وكان أشهر أعماله هي اللي اهتم فيها ببحيرة الفيوم ومحاولة استخدامها كخزان لمياه الفيضان لتنظيم عملية الزراعة طول السنة. وهو كان ليه في المتحف المصري عدد من التماثيل بوجه أسد، وهي موجودة في رواق الدولة الوسطى ومسجلة تحت رقم 87,082 بالمتحف المصري. وهي تماثيل تشبه تماثيل تانيس، مدينة تانيس. التماثيل بتصور ملامح الفرعون وسماته الملكية وشراسته، بما يرسخ انطباع السلطة والقوة، وذلك على الرغم من أن أمنمحات الثالث لم يقم إلا بالقليل من النشاط العسكري خلال فترة حكمه. التمثال الأول هو على يسار تمثال أمنمحات الثالث، وهو على شكل أسد. الخرطوش الأولاني اللي على واجهة التمثال هو اسم لتتويج ملك مصر العليا والسفلى، والترجمة الصوتية دي هي با سبا خاي ني نيوت ميري إمن، ومعناها هو النجم الساطع في مدينة المحبوب آمون. وهي للملك بيوسنس الأول، وهو من الأسرة 21، كان في العصر الوسيط الثالث اللي كان امتدت فترته من سنة 1069 لغاية سنة 644 قبل الميلاد، وحكم مصر في الفترة من سنة 1039 إلى 991 قبل الميلاد. واكتشفوا قبره كان كامل، ما كانش تمت سرقته من قبل، وكان فيه كمية كبيرة من الفضة، وكان بيضاهي قبر توت عنخ آمون، إلا إن اكتشافه كان مع بداية الحرب العالمية الثانية، وعشان كده ما حظاش بنفس الاهتمام بتاع اكتشاف قبر توت عنخ آمون. وهو حكم مصر من مدينة تانيس، وهي مدينة صان الحجر حاليا. والخرطوش الأول على جانب مقدمة التمثال الترجمة الصوتية ليه با نرا مري نترو، ومعناها روح رع محبوب الآلهة. وهي للملك نفرتيس الأول، وهو من الأسرة 29، وهي كانت أسرة عصر متأخر، حكمت من 644 إلى 30 قبل الميلاد. والملك نفرتيس الأول حكم في الفترة من 399 قبل الميلاد إلى 380 قبل الميلاد. نفرتيس استمر في اتباع سياسة التدخل المصري في شؤون الشرق الأوسط، ودعم إسبرطة في حربها ضد الفرس، وغزا الإسبرطيون يعني مدينة قبرص ورودس في محاولة لتوسيع منطقة نفوذهم في الشرق الأوسط.
وقام الملك نفرتيس الأول بمد الإسبرطيين بأكثر من 500 ألف وعاء من الحبوب و100 لوح طباعة. وهو حكم مصر من مدينة مندس. الخرطوش الثاني على الجانب مقدمة التمثال وهو لقب حوري، ترجمته الصوتية هي قا نخت مريماعت، ومعناها الطور العظيم محبوب ماعت، وهي للملك رمسيس، وهو من الأسرة 19. كانت الأسرة دي عصر حديث، حكمت من سنة 1550 إلى سنة 1069 قبل الميلاد. وهو الملك رمسيس حكم في الفترة من سنة 1279 إلى سنة 1213 قبل الميلاد. طبعا هو الملك المصري الأكثر شهرة والأطول عهد بالإمبراطورية المصرية. قاد رمسيس الثاني عدة حملات عسكرية لبلاد الشام، وعاد السيطرة المصرية على كنعان، كما قاد كذلك حملات جنوبية في النوبة، وذهب معاه 2 من أبنائه، كما نلاحظ ذلك منقوشا على جدران معبد بيت الوالي. ورمسيس الثاني حكم مصر من مدينة بي رمسيس التي بناها على أنقاض مدينة أواريس عاصمة الهكسوس. الخرطوش الثاني على الجانب بتاع مقدمة التمثال هو لقب تتويج الملك، والترجمة الصوتية ليه هي رع ميسيسو ميري إمن، ومعناها رع ابن الملك محبوب أمون، وهي طبعا للملك رمسيس الثاني، وهو اللي قام بعمل أول معاهدة سلام كانت بين مصر والحيثيين. نفس الألقاب السابقة لرمسيس الثاني بنشوفها على جانب التمثال الأيمن، وبرضه بنشوفها على جانب التمثال الأيسر. وفي نهاية الحلقة بنخرج بشوية ملاحظات. الملحوظة الأولانية إن إحنا ما لقيناش أي لقب من ألقاب أمين محات الثالث مكتوبة على التماثيل. الملحوظة الثانية إن كل الملوك اللي كتبت أسمائهم وألقابهم على التماثيل كانوا بيقيموا في مدينة تانيس أو بالقرب منها. الملحوظة الثالثة إن معظم الألقاب المنقوشة على التماثيل بترجع إلى الملك رمسيس الثاني. وفي نهاية الحلقة برضو ما زالت فيه شوية أسئلة ملهاش إجابة. السؤال الأولاني: هل تم محو ألقاب أمين محات الثالث من على التماثيل، ولا إن التماثيل ديت تم نحتها في عصر أمين محات الثالث بدون كتابة؟ السؤال الثاني: هل قام رمسيس الثاني بمحو ألقاب أمين محات الثالث من على التماثيل، وعمل كده ليه؟ السؤال الثالث: لماذا ما قامش الملك بيوسنس الأول الأسرة 21 والملك نفرتيس الأول الأسرة 29 بمحو ألقاب رمسيس الثاني من على التماثيل، واكتفوا بوضع لقب واحد لكل منهما؟ نشوفكم في حلقة أخرى من حلقات زيارة إلى المتحف المصري، وإلى اللقاء.